كنت من أشد الناس على فيصل القاسم، ومن الناس اللي تركوا بصمة كبيرة في الجزيرة في دفاعه عن العروبة والإسلام. أنا نفسي بس أعرف إيه اللي حصل في الكواليس بعد ما حطيت فيصل القاسم في حجمه. يعني أنا أعتقد إنهم يعني كانوا مذعورين. يعني فيصل القاسم أعتقد بعد الحلقة يعني للأسف الشديد يعني كاد يغمى عليه ويتم يعني إفاقته. ويعني أنا بعتبر إني يعني كانت أول مرة أزور قطر، وأعتقد إنها هتبقى آخر مرة بإذن الله. لكن كان يعني هذه الزيارة كانت أصعب 3 أيام في حياتي، أو أصعب 72 ساعة مروا عليا، لأنك في بيئة معادية على كافة المستويات. بيئة معادية على مستوى الدولة، على مستوى القناة التي قامت بدعوتك، على البرنامج نفسه، على معد البرنامج، خائن بلده وبائع بلده فيصل القاسم، هذا الذي فرط في يعني قوميته وعروبته ووطنيته ايضا مقابل حفنة من الدولارات يعني اعطتها له يعني قطر. ويعني حتى حكام قطر لا يمتلكون هذا يعني النفط القطري، يعني ليس ملكا لهؤلاء ولا ملكا للامريكان، ولكنه ملك للشعب العربي القطري. والشعب رافض لهذا او هذه التوجهات، لكن ما باليد حيلة ستنتفض الشعوب في منطقة الخليج العربي بشكل حقيقي. وكل هؤلاء الإخوان والأخوات كنت برى أن علي دور مهم جدا في أن أنا أكشف الإعلام المضلل. أنا كنت دايما أقول أن الإعلام يلعب دورا فيما يدعى يعني بالربيع العربي المزعوم، اللي أنا بعتبره ربيع أمريكي صهيوني بامتياز. هذا الربيع الأمريكي الصهيوني لعب فيه الجنرال الإعلام دورا مهما، وكان لابد أن نكون هناك مواجهة إعلامية. وكان دوري أن أذهب إلى قطر على الجزيرة كي أفضح هذه الجزيرة في عقر ضريم، وكي أكشفهم يعني وأعريهم أمام العالم كله من على نفس المنبر الذي يزيف الحقائق والذي يعني يدمر وطننا بشكل حقيقي.